عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. النهاردة هنتكلم مع بعض على موضوع مهم بيشغل بال أمهات كتير. الموضوع دوت ممكن الأم تقف قدامه مش عارفة تتصرف ازاي أو تتصرف بشكل غلط فتحول الحاجة من مجرد صدفة لعادة سلوكية هتستمر مع الطفل. طب ايه الموضوع اللي هنتكلم فيه مع بعض النهاردة؟ هو موضوع قطم الأظافر أو قطم الضوافر. يعني انا ابني كان كويس وتمام ومفيش اي مشاكل، وفجأة لقيته قاعد بيقطم في ضوافره. طيب انا ممكن بقى احل الموضوع ده ازاي او اتصرف معاه ازاي؟ اي مشكلة في الدنيا بيتعرض ليها اي حد مش الطفل بس. عشان اقدر احلها يبقى لازم احط ايدي على الاسباب. طب اعرف الاسباب الاول واركز كده مع ابني شوية، هلاقي ان ممكن يكون حاجة من اللي انا بقولها دي طفل يتعرض ليها. ممكن يكون مثلا قطم الاظافر ده بدأ معاه بالصدفة، يعني هو قاعد بيجرب كده فالموضوع ايه اتحول لعادة عنده بقى ايه. جرب عجبته فقاعد بقى خلاص، يعني اللي هو مرة واتنين وتلاتة الموضوع بالنسبة له بقى عادة، زي مثلا كوباية النسكافيه اللي انت متعودة تشربيها الصبح. طيب ممكن يكون مثلا تقليد، هو شاف ماما او بابا او اي حد من قرايبه بيعمل كده فعمل زيه، لان ولادنا زي ما احنا اتفقنا عاملين زي الاسفنجة او الكربونة، اللي انتي هتكتبيه على الكربونة هتلاقيه مطبوع عندك. طب ممكن يكون بيحاول يلفت انتباهك، انتي مشغولة عنه شوي مش مركزة معاه، فعايز يلفت انتباهك يعمل ايه؟ يبدأ ان هو يقطن في ضوافره، فلاقيكي بقى ايه ركزتي معاه، او لا يا حبيبي كده عيب، او لا ما ينفعش، او تعلقي باي تعليق، فخلاص عرف ان انتي كده. هو قدر يعمل الحاجة اللي هو عايزها، قدر يلفت انتباهك ليه، فهيبدأ كل مرة يحاول يقطم في ضوافره علشان خاطر تركزي معاه. ممكن يكون هو انتوا قاعدين في مكان وعزلتوا ورحتوا مكان تاني، فلسه ما تكيفش مع المكان ده، وهكذا بالنسبة للمدرسة. ممكن يكون كان في مدرسة وراح مدرسة جديدة ولسه محصلش تكيف بينه وبين المكان او بينه وبين اصدقائه اللي موجودين في المكان. ممكن يكون حصل طلاق او انفصال بينك وبين والده، فالموضوع دوت اثر عليه. ممكن يكون اي عامل نفسي جوه الطفل، يعني ممكن يكون اي مشكلة نفسية تعرض ليها تأثر عليه فيبدأ ان هو يقطم في ضوافره. اسباب كتير جدا، ممكن يكون عايز يفضي القلق والتوتر اللي جواه، فلقى ان الطريقة دي مناسبة بتخليه اهدى كده وبتخرج كمية القلق والتوتر اللي هو حاسس بيه. طب انا اعمل ايه اول ما اشوفه بيعمل كده؟ ابدا بقى اصرخ واصوت وايه ده، ايه اللي انت بتعمله ده، وافزعه كده بقى لا، ما ينفعش انتي كده على فكرة. الموضوع بدل ما هيبقى حاجة عابرة اقدر ان انا اعديها، لا ده هيستمر معي. انا يعني اعرف ناس ما شاء الله كبروا وفتحوا بيوت واتجوزوا، الراجل ما شاء الله فاتح بيت وعنده اولاد، او الست هكذا يعني، وقاعدين برضو بيقطموا في ضوافرهم ده، لان الموضوع من الاول يا اما اتعالج بشكل غلط، يا اما هم اصلا ما خدوش بالهم من الموضوع، ما كانوش مركزين معاهم في الاول وهم كانوا اطفال. طيب اعمل ايه بقى؟ احط بقى الحاجات اللي بيقعدوا يقولك حطي صبار، حطي له حاجه مره، لا اوعي تعملي كده نهائي، ولا تحطي صبار ولا تحطي حاجه مره، الكلام دوت غلط. ولا بقى نقعد نقول له لا انا ما بحبكش وانت بتعمل كده، او ايه القرف ده، او كده بص منظر ايديك بقت وحشه ازاي وبقت مقرف ازاي. لا، كل الحاجات دي هتوصل له ان انت ابتديتي تكرهيه، ان انت مش بتحبيه. لا، انتي لازم تتصرفي مع الموضوع بحكمة شوية، اركز مع الطفل، ابدأ انكش واشوف ايه السبب اللي ورا الحاجة اللي بيعملها ديت، ما ركزش مع الفعل. يعني لقيته بيقطم في ضوافره كده اعمل نفسي مش واخدة بالي، مش واخده بالي. طب ما هو كده هيفضل كده على طول؟ لا، انت لو ركزتي هو هيفضل كده على طول. انما انا اعمل نفسي مش واخده بالي خالص كاني مش شايفاه وهو بيعمل كده. طب اتصرف ازاي؟ وقف، او قاعد مثلا مده ما بيقطمش في ضوافره، احضنه ابوسه، اجيب له حاجه حلوه واقول له برافو عليك انا مبسوطه منك جدا دلوقتي عشان انت مش بتقطم في ضوافرك. فان انا اكافئه او اعزز السلوك الايجابي اللي هو عمله، هيبدا بالتدريج يزق لي بقى السلوك الايجابي اللي انا عززته، هيبدا يزق لي السلوك السلبي، ويبدا بقى شويه بشويه يقل لحد ما يروح ايه، لحد ما يروح خالص. يبقى اتصرف بهدوء، اعمل نفسي مش واخده بالي، اكافئه لو هو بطل العاده دي حتى ولو لفتره قليله. احافظ دايما بقى على ضوافره نضيفه، واحاول اقص باستمرار ضوافره علشان ما يلاقيش حاجه يقطم فيها. طب ما انا بقص ضوافره وممكن يقطم كده في الجلد بتاعه،
مفيش مشاكل، بس اهم حاجة تبقى ايديه نضيفة علشان ما يحصلوش اي ميكروب او اي تلوث. طيب في قبل كده قالت ان انا خدت الضفر بتاع الولد، يعني انا قريتها وعجبتني جدا يعني الفكرة. خدت قصة الضفر وخدته وحطيته تحت المجهر، وبعدين خلي او الميكروسكوب، يعني اللي هو هي تقريبا كانت مدرسة علوم، فخدت الولد وخلته يبص على الضفر. طبعا انتوا عارفين ان الحاجة تحت المجهر او المكبر او الميكروسكوب ده بتكبر جدا، فهو لما شاف منظر الضفر يعني الموضوع بالنسبة له ايه ده كل ده. فهي قالت له بقى ان الحاجة اللي انت شفتها دي هي دي اللي انت بتحطها في بقك، وبعض الاحيان برضو اولاد بيبلعوها. فقعد 3 ايام الموضوع بالنسبة له صعب اللي هو شافه، لحد ما بطل العادة ديت وتخلص منها نهائيا. يعني الموضوع دوت جاب معاه نتيجة. انتي ممكن تعملي زيها، ممكن ما تعمليش زيها، وممكن تعملي موضوع التحفيز او المكافأة، او تختاري اي وسيلة تانية تكون بعيدة عن الحاجات اللي احنا نبهنا عنها ان بلاش منها. وان شاء الله يعني ربنا يحفظ ولادنا جميعا. ولو عجبكم الفيديو ياريت نشيره ونشترك في القناة.